السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا هنا في ولاية شلف، كما راكم تشوفوا رانا مع هذا الجرار الفلاحي ماهندرا، ما شاء الله، هذا جديد، zéro compteur، هذا zéro ساعة موش ماشي. رانا عند الاخ بوزيان هنايا في ولاية شلف، وان شاء الله راك تتعرفوا على هذا الماهندرا الجرار الفلاحي. هذا قوة ان شاء الله، اللي يكسبه ما يندمش. même كاين هنايا عنده صيانه، عنده les pièces تاعو، كل شيء متوفر. مرحبا بكم عند اخونا بوزيان بولاية شلف. خوتنا، عندنا الماهندرا هذا 75، عندنا 4 gammes في الماهندرا، عندنا 75 42، 75 44، 80 44، 95 44. نحكوا على ال 75 هذا 42، الامتياز، المميزات اللي فيه، يجي 4 سيلندر، tracteur mécanique، ال relevage تاعو يهز 29 قنطار، ال cardan دور à gauche à droite، فيه عده مزايا، جرار حديث بمعنى كلمه. نروحوا للميزه تاع الشركة تاع الدي ازو، موفره خدمة ما بعد البيع حتى باب المنزل، موفره ضمان 24 شهر، تعطيك مع الجرار طقم من قطاع الغيار لمدة عامين، طقم من les filtres تاع الهواء، les filtres تاع المازوت، les filtres تاع الزيت. نرجعوا لقطاع الغيار خوتنا. قطاع الغيار حنا موفرين جميع اجزاء قطاع الغيار تاع الجرار ماهندرا، قطع غيار متوفرة واصليه. عندنا خدمة التوصيل حتى باب المنزل في قطاع الغيار، نوفروا لك السلعة ونوصلوا لك السلعه. صافي، كي خصك بياسه d'origine، قطع الغيار اصلية كيما اللي تجي معاه من الهند. عندنا ال 80 هذا ال 8000 موجود من 2011 في الجزائر، هذا معشوق الفلاحين. هذا ال 8000 داير في السوق، يبغوه الفلاحين. يجي les pneus تاعو 16 9 30، l'avant يجو 11 4 24. جرار ما شاء الله، فيه عامين garantie، خدمة ما بعد البيع متوفرة. يجي 4 سيلندر، tracteur mécanique، 4 vitesses. عندنا ال pulvérisateur 400 لتر هذه، عندنا ال épandeur d'engrais ال rond وال carré، عندنا les chariots deux socs، trois socs، عندنا ذيك الحفاره تاع الشجره، عندنا les couvreurs، les remorques، les citernes، كلش كاين. وعندنا les chariots فاني تاع deux socs، la marque زيفرا تابعه لشركة ماهندرا. ماهندرا يخدم الجرارات ويخدم الملحقات تاعو. شرينا ماهندرا 95، الله يبارك، ما شاء الله. شرينا الحج بالاحول، ما شاء الله، التراكتور ما شاء الله. كيفاش كانت المعاملة؟ انا كي جيت انا كيفاش فهموك ولا اختاري direct ولا؟ لا لا، فهموني، الله يبارك، تراكتور 95 ما شاء الله. انت من بعد كي فهموك اللي عجبك هو 95؟ عجبني 95، oui. هيا، ومن بعد حكينا الاجراءات باش يفهم المشاهد. الاجراءات انا 10% تفيرسي 10%، 10%، 10% pour la commande، 90% pour la livraison. 10% تاع la commande و 90% تاع la livraison. ال délai de livraison اللي راهي مدته لنا الشركة حاليا من 60 يوم ل 90 يوم. مرحبا بكم عندنا في ولاية شلف، الطريق الوطني رقم 4، سيد العروسي شلف، ال bretelle تاع l'autoroute. كي تخرج من l'autoroute عند الجدارميه تكمل tout droit، كي شغلك داخل لشلف للبلاد، رانا en face la maison تاع الهاو. مرحبا بكم عند الحاج باللحو.